هذا الفيديو هذا اللي كنتيا اللي كتشوفي فيا، اللي جالسة في دارك وجالسه مع وليداتك وعندك طموح طموح طموح، باغا تخرجي تخدمي ولكن عندك ظروف، اما راجلك ما بغاكش تخدمي برا، باغاك تبقاي في دارك معززه مكرمة، الا عندك وليداتك باقيين صغيورين ما قاداش تخرجي تخدمي، ولا عندك بزاف ديال الاسباب اللي ما خلاتكش تقدري تخدمي برا. هذا الفيديو اللي كنتي اللي بغات تخدم معايا مرحبا والف مرحبا. كيف ما كتشوفوا اختكم جالسة في داري كنشقى وخدامه في داري معززه مكرمة. المشروع ديالي انا، ما كاينش اللي يتحكم فيا، ما كاينش اللي يعطيني الاوامر، ما كاينش اللي يقول لي علاش تعطلتي ولا هادي ولا هادي. لا، انا الرئيسة ديال راسي، انا المديرة ديال راسي. البنات دائما كنقولها وكنعاودها، لا بغيتي تنجحي في الحياة ديالك خاصك تجربي تجربي تجربي، ما تبقيش جالسة وحاطه يديك على هذا وكتسداي كتقولي ناري خاصني نشري ريحه، ناري خاصني نشري كبوط، ناري هادي. راه نتيا راه كما كنقولوا السعايه عبدي وانا نعينك. نتوما خاصكم تحاولوا وخاصكم تشجعوا وخاصكم نتوما تسعاو باش تدخلوا واحد القدر ديال المال، سواء قليل ولا كثير ولا هذا اللي كتبوا لك الله. البنات اللي بغات تخدم من دارها مرحبا والف مرحبا، تدخل عندي غادا تضربوا عصفورين بحجره واحدة. اول حاجة الصحة ديالكم غادا تغير بزاف بزاف بزاف، وثاني حاجة غادا تخدمي وغادا تربحي القدر من المال اللي غيدخلك في الشهر بالحلال بالحلال بالحلال. اللي بغات تعرف اكثر على الخدمة ديالي ادخل عندي في الخاص. البنات دخلوا عندي في الخاص، خليوا لي ميساجات، مرحبا والف مرحبا. يلا البنات يلا البنات، راه هذا الوقت هادي راه مبقاش الوقت ديال دي ولادي المدرسة ونجي نعس، ما بقاش الوقت لانني غادي ندي ولادي ونمشي نجلس في ال parc نبقى جالسة الحتيت الخاوي الحتيت الخاوي وهذا. لا، قديو قديو قديو، كوني خدامه وجلسي في ال parc، كوني خدامه وجي لدارك ونعسي. المهم كديري شي حاجة، المهم كتثبتي الذات ديالك بانني انا انا موجودة، انا ام كنربي وليداتي وخدامه في داري معززه مكرمة. هذه نصيحة من نوال ليكم من القلب. شجعوا تشجعوا تشجعوا وكونوا طموحات وكوني لاله ومولاتي.